السلام عليكم ورحمة الله. معكم هداية وفداء. كيف حالكم؟ كنتمنى من الله تكونوا بخير. اليوم غنقوم بشرح مادة الفرنسية، وهذا الدرس مهم لأصحاب الوطني، الأحرار وأصحاب الجهوي. الدرس اليوم كما قلت درس مهم لا بالنسبة للأحرار ولا بالنسبة لأصحاب الجهوي، واللي هو ديسكور رابورتي أو ديسكور ديريكت و انديريكت. لهذا كنتمنى تركزوا معايا. ديسكور ديريكت أو الخطاب المباشر هو عبر نقل الخطاب أو الكلام لشي واحد بلا ما نعملو فيه حتى شي تغيير، يعني كنقلو الكلام كما هو كيشبه الاقتباس. لهذا كنعملو الخطاب بين مزدوجتين أو entre des guillemets، وكنفصلوه عن الكلام العادي بجوج النقاط. مثلا le docteur m'a dit vous avez des problèmes dans la gorge، وكنشدو les guillemets. ثانيا ديسكور انديريكت أو الخطاب غير المباشر، هو نقل نفس الكلام وبنفس المعنى، والتغيير كيكون فقط في الطريقة ديال التوصيل أو في تركيب الجملة. مثلا le docteur m'a dit que j'avais des problèmes dans la gorge. في الامتحان الجهوي أو الوطني كيعطيوكم جملة كتقوموا بالتحويل ديالها يا من الديسكور ديريكت الانديريكت أو العكس، وباش نقوم بهذا التحويل خاصنا نطبقوا خطوات. أول خطوة هي المزدوجتين وجوج نقاط في الديسكور ديريكت أو لي guillemets et les deux points كيتحيدوا في الديسكور انديريكت وكيرجع في عوضهم كو أو لا كو أبوستروف. ثانيا لي برونون بيرسونيل je أو nous كترجع il sans s، بالنسبة nous كترجع il avec s. tu و vous كيرجعوا je أو nous، فحال اللي عملنا في المثال في التعريف. وكما لاحظتوا في المثال اللي عطيت لكم في التعريف، قال لي الطبيب جوج نقاط و غيومي لديكم مشاكل في الحلق. في الديسكور انديريكت رجعت قال لي الطبيب باللي عندي أنا مشاكل في الحلق. لهذا ردوا البال من الفعل اللي كيكون قبل النقطتين وش من ضمير فيه، وهذا الفعل كيتسمى لو فيرب دانترودكتور. كما كتشوفوا في المثال كيبين باللي هذا الكلام موجه لي il m'a dit أو لو دكتور m'a dit. ثالث حاجة les adjectifs possessifs ما mon mais notre رجعت ça sans c'est leur avec s. ta ton tes votre vos رجعت ma mon mes notre nos. وهذا المثال كيوضح اللي قلنا il annonce deux points guillemets je vais recevoir mes amis demain. هذه في الديسكور ديريكت. الديسكور انديريكت رجعت il annonce حيدنا لي دو بون لي guillemets وعملنا في عطوم qu'il je عوضتها il vais رجعت va recevoir mais رجعت c'est. حتى هنا كنظن الامر مفهوم، حيت هادو التغييرات العاديه اللي كتحدث اذا كانت الجمله سليمه و لو فيرب دانترودكتور في البريزون. ولكن اذا كان لو فيرب دانترودكتور في الباسي شنو هما التغييرات اللي كتوقع في الجمله؟ ركزوا معايا مزيان. ملي كيكون الفعل المقدم في المضارع او الفعل اللي كيسبق الجمله او الخطاب في المضارع، فالجملة كاملة والأفعال اللي كتكون في وسط الخطاب كتبقى على نفس التصريف ونفس الزمن اللي هي عليه، وكيحدث التغيير فقط في الضمائر. أما إذا كان الفعل مقدم أو الفيرب دانترودكتور في الماضي، يا لامبارفي يا باسي كومبوزي يا باسي سامبل يا بلوس كو بارفي، فالأفعال اللي كيكونوا مصرفين في وسط المزدوجتين كيرجعوا كالتالي. بالنسبة للبريزون فكيرجع imparfait. Par exemple, le verbe d'introducteur هو demanda. Il demanda. Demanda-t-il. Tu peux me prêter ton stylo؟
في الديسكور indirect كترجع il me demanda يعني الفيرب d'introducteur كيتبدل ديك تي كترجع me si je pouvais lui prêter mon stylo هنا الفيرب peut رجعت pouvait في l'imparfait ثانيا passé composé أو passé simple كيرجعوا plus que parfait par exemple l'enfant a dit j'ai fini في الديسكور indirect كترجع l'enfant a dit qu'il avait fini l'impératif أو الأمر كيرجع de plus l'infinitif par exemple je lui ai dit vas-y في الديسكور indirect كترجع je lui ai dit allez le futur كيرجع conditionnel présent par exemple il disait je visiterai la France discours indirect رجعت il disait qu'il visiterait la France le futur intérieur كيرجع conditionnel passé par exemple le professeur nous a dit nous aurons bientôt terminé في discours indirect رجعت le professeur nous a dit que nous aurions bientôt terminé المهم تردوا البال من الفيرب d'introducteur واش في المضارع او الماضي وماشي حتى الافعال في الديسكور انديريكت اللي كيتغيروا بل حتى لي زانديكاتور دو طون و لي adjectifs démonstratifs اذا كان الفيرب d'introducteur في الباسي بالنسبه للموديفيكاسيون اللي كطرا على لي زانديكاتور دو طون aujourd'hui كترجع ce jour là demain كترجع le lendemain hier كترجع la veille مثلا le mois prochain ou le jour prochain كترجع suivant prochaine كترجع suivante أما الموديفيكاسيون في les adjectifs démonstratifs adjectif démonstratif plus groupe nominaux كترجع adjectif démonstratif plus groupe nominaux plus la مثلا cette robe كترجع cette robe là كنتمنى يكون هادشي واضح المرحله الثالثه واللي هي حتى هي صعيبه شويه واللي كيكون فيها سؤال في الخطاب شنو هما التغييرات اللي كطرا عليه اول نوعيه من السؤال هي اللي كيكون فيها لي برونون انتيروغاتيف اول برونون هو كون إذا كانت عندنا في الخطاب المباشر أو في الديسكور ديريكت فكتبقى على الحالة ديالها في الديسكور انديريكت par exemple elle m'a dit أو elle m'a demandé quand viens-tu me voir في الديسكور indirect كتبقى كيما هي il m'a dit quand j'allais la voir كنبدلو غير الأفعال بالنسبة إذا كان عندنا le verbe d'introducteur في الباسي ثاني نوع مي كيكونوا لي كيستيون انفيرسي هما اللي ما كيكونش فيهم الاداه ديال الاستفهام فعوض ما نعملو كو في الديسكور انديريكت كتعوضها سي مثلا mon frère a demandé allons-nous au cinéma في الديسكور indirect كترجع mon frère a demandé si nous allions au cinéma النوعية الثالثة وهي اللي كيكون فيها السؤال كيبدا ب اسكو فحال لي كيستيون انفيرسي حتى هي كترجع سي par exemple j'ai demandé est-ce que tu as pris ton sandwich في الديسكور indirect كترجع j'ai demandé si tu avais pris ton sandwich رابع نوعية وخامس نوعية اللي كيتشابهوا هما الكيستيون اللي كيبداو لنا qu'est-ce que ou qu'est-ce que كترجع ce que qu'est-ce qui كترجع ce qui وكما موضح في المثال سادسا السؤال اللي كيبدا بكي او لا qui est ce qui ففي الديسكور indirect كترجع كي فقط و comment او الاسئله اللي كيبداونا comment فكيبقاو على ما هما وكملاحظة مهمة le verbe d'introducteur
peut être placé avant ou après les paroles. يعني ماشي ضروري يكون قبل الخطاب، يقدر يكون بعد الخطاب وبلا ما كنعملو جوج نقاط. وهاد التغييرات كيحدثوا في الجملة الاستفهامية سوا في البريزون سوا في الباسي بالنسبة لو فيرب d'introducteur. كنتمنى نكون فدتكم بالشرح ويكون الشرح مفهوم. اي استفسار او سؤال خليوه هنا في التعليق، وما تنسوش تدعمونا بالضغط على زر جيم والاشتراك معنا في القناة. حفظكم الله وبالتوفيق.